السلام عليكم. ان شاء الله غادي نديرو لا سويت ديال البروبابيليتي. لا بارتي اللي كنا وصلنا عندها الى عقلتو هي لا بروبابيليتي كونديسيونيل. الفيديو راك ديجا لحتو في لاشين. دابا غادي نمشيو لا فاريابل الياتوار اكس، يعني المتغير العشوائي اكس. حاولوا تركزوا معايا في هذا ليكزارسيس. كاين تقريبا هنا شي 5 ديال لي كيسيون في هذه الفقره هذه، ولكن حاولوا تتبعوا معايا. غنمشيو ايتاب بار ايتاب. قالوا لي une urne contient 3 boules blanches et 4 boules noires. عاوتاني كيعطيونا واحد لا كونديسيون اللي هي لي بول تيري سون انديسيرنابل او توشي، يعني الكرات المسحوبه غير قابله للتمييز باللمس. مزيانه مساله. قال لي اون تير او هازار، حاولوا تركزوا معايا. اون تير او هازار سيمولتانيمون، التيراج سيمولتاني طبيعة الحال عشوائي اللي هي هازار يعني الياتوارمون. اون تير او هازار سيمولتانيمون دو بول دو لورن. انا زوج ديال الكرات بطبيعة الحال السحب هنا اني، يعني دقة وحدة، ما كاينش ترتيب لوغ ان امبورطون. مزيان. هنا قبل ما نخرج حتى شي حاجة كنمشيو كنشوف لو نومبر دو بوسيبيليتي جينيرال اللي دوينا عليه، اللي هو الكاردينال دو اوميغا. ضروري قبل ما نشوف هاد لا فاريابل الياتوار اكس كيفاش كنتعامل معاها. الكاردينال دو اوميغا نخدمو بالسي كومبينيزون. علاش؟ حيت عندي تيراج سيمولتاني هما اللي فرضوا عليا في التمرين. مزيان. شحال من كره كنهز؟ دو بول بارمي كوا. شحال من كره عندي هنايا؟ 4 تزيد على 3 هي 7، يعني سي 2 بارمي 7. كالكولاتريس وهي دير A2 بارمي 7 sur 2 فاكتوريال. كيفاش تحسب هادي؟ هي 7 فوا 6 شي كامل على 2 فوا 1. هنا هي 42 divisé par 2 c'est 21. دونك 21 بوسيبيليتي عندي. الكاردينال اوميغا تيكال ا كوا 21. مزيان. اللي بغى يدير كالكولاتريس مباشره نديرها، اللي ما عرفش يعرف يحسب هاد لا ميثود اللي وريتكم راه تحسب ديجا، ما كاينش مشكل. دابا لا كيسيون اللي باغينا، الهدف ديالي ديال هاد الفقره هادي كيقول لك في التمرين سوا لا فاريابل اكس كتسمى فاريابل الياتوار يعني متغير عشوائي. هاد الاكس هذا اكس غران اكس يعني كتسمى واحد المتغير عشوائي، يعني عندها علاقه بشي حوايج. عندها علاقه باش بالعدد ديال الكرات اللي كنهزو، ولا العدد الالوان اللي كنهزو، ولا بالعدد ديال الكرات المتبقيه في الصندوق، ولا العدد ديال الالوان المتبقيه. يعني هي كتكون مرتبطه باللون ولا بالعدد، يعني ليي ان نومبر دو بول تيري ou bien un nombre de boules restantes ou bien un nombre de boules يعني اللي كنهز انا هنا في الصندوق، ولا كنقول او نومبر دو كولور يعني مرتبطه ليا بالعدد ديال الالوان. يعني كتكون مرتبطه ليا او نومبر دو كولور بيان او نومبر دو بول تيري بيان ريستونت. مزيان. هنا قالوا لي لا فاريابل هاي سوا اكس لا فاريابل الياتوار ليي او نومبر دو كوا دو بول بلانش تيري، مرتبطه ليا يعني بالترجمه ديالها ليكون اكس المتغير العشوائي الذي يربط كل سحبه بعدد الكرات البيضاء المسحوبه. هنا فرضوا عليا بالكرات البيضاء، يقدر يفرض عليك الكرات السوداء، يقدر يقول الكرات الحمراء، على حسب انت شنو باغي في التمرين. دونك هو مرتبط الى ليي، عقلوا على هذه، الى ليي باش هاي ان نومبر دو بول بلانش تيري، يعني ماشي اللي غيبقاو اللي غادي نهزو، يعني الكرات المسحوبه. اش كتعني دابا هاد الهضره هادي؟ يعني انت شحال كتهز من كره؟ جوج ديال الكرات كتهزهم دقه وحده. مزيان. دابا الا هزيت انا من هاد الصندوق هذا، يعني في هاد اليوم هزيت هاد لي دو بول، هاد لي دو بول واش كاينه بوسيبيليتي انني ما نهز حتى كره بلونش؟ يمكن نقدر نهز جوج نوار. دابا انت الا هزيتي دو نوار واش هزيتي شي كره بلونش؟ ما هزيناهاش، يعني لو نومبر دو بول بلونش تيري ما كاينش، نول، ما عندناش. دونك هنا في الحاله يمكن لينا نقولوا اكس سي ايكال ا زيرو، يعني هاد اكس هادي لا فاريابل كتساوي لي زيرو. اش كتعني اكس كتساوي زيرو؟ يعني ما هزينا حتى كره بلونش، هزينا من الالوان الاخرين، البلونش ما هزينا حتى كره. هذا هو المعنى ديال لا فاريابل ليي او نومبر دو بول بلونش تيري، ما هزيت حتى كره. هادي حاله. ونقدر نهز وحده نوار وحده بلونش، يعني شحال هزيتي من الكره بلونش؟ هزيتي غير وحده. في هذه الحاله يمكن لك تقول بان اكس ايكال 1، يعني لو نومبر دو بول بلونش تيري كوا ايكال 1.
يعني x كتساوي لي 1 يعني هزيت كره وحده بيضاء بالضبط يعني تيراج دون بول بلانش اكزاكتومون مزيان وتقدر تهز دو بول بلانش من هاد لي بلانش تقدر تهز جوج يعني هنا لو نومبر دو بول بلانش تيري تيغال ا 2 يعني x تيغال ا 2 واش يمكن x تيغال ا 3 ما يمكنش علاش انت كتهز اصلا غير جوج واخا كاينين ثلاثه ديال الكوره باينين ولكن ما يمكنش تهزهم حيت انت اصلا كتهز غير دو بول نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي واخا دابا السؤال اللي غادي يجي شنو هو انا غير نشرح دابا السؤال لا بروميير كيسيون غادي يعطيكم هاد الشكل هذا السؤال الاول غادي يقول لك déterminer les valeurs de la variable aléatoire x. On va dire le justifier votre réponse. زين هذه la question اللي باغي قال لك déterminer les valeurs de x عطيني القيم ديال شحال ممكن يكونوا 0 1 2 3 4 5 ما عرفنا شحال يعني على حسب الفهم اللي فهمتي انت في الصندوق يعني كتكون متعلق ليا بالعدد ديال الكرات البيضاء اللي غادي نهزو اللي فرضوا علينا هنا ولا اللي غادي يبقى ولا المهم هو اللي كيقولوا لك واش كيقول لك تيغي ولا كيقول لك ريستونت يعني كاينه جوج مصطلحات غادي نحاولوا نديروا ان شاء الله عاوتاني تمرين اخر في هذه المساله هذه ولكن حاولوا تركزوا معايا كاينين بزاف الاسئله دونك انا يلاه شرحت شنو هي لا فاريابل الياتوار هو متغير عشوائي مرتبط ليا بالعدد ديال الكرات اللي غادي نهزو ولا اللي غادي يبقاو وكيعطيوك هما اللون هما اللي قالوا لي لي بلونش هما اللي كيفرضوا عليك ولا يقول لك لي نوار ولا لي جون هما اللي كيفرضوا علينا في التمرين مزيان déterminer les valeurs de x justifier votre réponse يعني avec la justification اش كتكتب الجواب ديال السؤال كتجي هنا كدير x اوميغا ايغال شنو هما لي فالور اللي لقينا 0 ولقينا 1 ولقينا 2 لقينا شحال فالور 3 فالور هادو هما لي فالور قال لي ديتيرميني فالور لقيناهم يعني ما نقدروا نهزو حتى كره بلونش ولا تقدر تهز غير وحده ولا تقدر تهز جوج يعني ما كاينش شي حاجه اخرى دابا لا جوستيفيكاسيون كتجي هنا جوستيفيكاسيون ركزوا دابا هادي لا رياكسيون ديال الامتحان الوطني كتجي وغادي دير بحال هكدا x est égal à 0 اش كتعني و x est égal à 1 و x est égal à 2 اش كتعني x est égal à 0 يعني كنقولوا tirage de quoi يعني tirage aucune boule blanche ما هزينا حتى شي كره بلونش يعني كيفاش دايرين هزيتي دو بول اييه ولكن ماشي بلونش يعني بلونش بار هنا ما هزيت حتى كره بلونش هزيتي جوج كرات ولكن ماشي بلونش يعني ما كاينش كره باينين يعني اكس كتساوي صفر يعني العدد ديالهم كيساوي صفر الحاله الثانيه tirage une boule blanche exactement يعني سهل كرة بيضاء واحدة بالضبط يعني هنا في الحالة يمكن لينا نديرو هنايا ها هي دو بول بلونش وهادي بلونش بار وحدة بلونش وحدة بلونش بار زيد غير كرة وحدة بيضاء يعني ملي زيد كرة وحدة بيضاء يعني اكس كتساوي ليا واحد هنا غنقول لهم تيراج de deux boules blanches هزينا جوج ديال الكواري بلونش يعني هزينا بلونش مزيان هذه هي لا جوستيفيكاسيون ديال السؤال هذا كتاخذ عليه تقريبا 75 ولا نص نقطة على حساب الامتحان دابا لا كيسيون غادي يجي من ورا هذا واش غادي يقولوا لينا ها لا كيسيون غنحاول غير نكتب لا كيسيون اللي باش تعقلوا عليها باش نحاول نمسح السبوره ونعاود نشرح لكم دونك دوزيام كيسيون غادي يقول لك كالكولي نعقلوا على الكيسيون عافاكم calculer P de x est égal à 0, P de x est égal à 1 et P de x est égal à 2. Donc voilà la probabilité pour que la valeur de x est égale à 0. On a la probabilité pour que la valeur de x est égale à 1. On a la probabilité pour que la valeur de x est égale à 2. Donc عندنا ثلاثة ديال الحالات علاش لقينا ثلاثة ديال القيم. يعني القيم ديال x راح يكونوا محدود. باش تلقى
شي قيم بزاف. سينون الا قال لك اون تير ان بول، هنا لا كيفرضوا عليك شحال بول، واش 2 بول ولا 3 بول ولا 4 بول، المهم ماكسيموم 4 بول. مزيان. نجيو هنايا غنشوفو كيفاش غادي نحسبو بي دو اكس est égal à 0 اللي هي الكاردينال دو اكس est égal à 0 شي كامل على الكاردينال دو اوميغا. ركزوا معايا. غنمشيو ل بي دو اكس est égal à 1 حتى هي نفس الهضره. كاردينال دو اكس est égal à 1 sur cardinal de oméga. غنمشيو ل بي دو اكس est égal à 2 est égal cardinal de x est égal à 2 sur cardinal de oméga. اش بقى لنا دابا؟ بقى لنا غير الحساب. غنجيو للكاردينال دو اكس ايكال 0. شنو كتعني الكاردينال اكس ايكال؟ شنو اكس بعدا ايكال 0؟ كتعني غادي نهز دو بول ولكن يعني ماشي بلونش. يعني هنا خدام انت بالكومبينيزون على حسب التمرين راك خدام بالكومبينيزون وتقسم على الكاردينال اوميغا راك حسبتيه اللي هو 21. تقسم هنا على 21 حتى هنا عاوتاني سي فوا سي سور 21 وهنا سي سور 21. هنا السي وحده علاش درتها؟ حيت غادي نهز دو بول ها هما. شحال من كره ماشي بلونش؟ حيد لي بلونش وحسب شحال من كره بقات لينا 4 يعني من نوار يعني سي 2 بارمي 4. سي 2 بارمي 4 هي 4 فوا 3 سي 12 12 ديفيزي بار 2 سي 6 غتبقى ليا 6 سور 21. غادي نختازلو الا قسمتها لي على 3 غادي تعطيك 2 قسمتها لي على 3 تعطيك 7 هي 2 سور 7. خص يكون عندي ان نومبر راسيونيل ايريديكتيبل. حاولوا تركزوا معايا. هنا كيفاش غنحسبوا هذه؟ وحده بلونش وحده بلونش بار يعني وحده تهز كره. هاد الكره من لي بلونش. لي بلونش شحال هما؟ كاينين 3 يعني غادي تاخذ هنا 1 بارمي 3 وحده من هذوك اللي ماشي بلونش اللي هما 4 يعني سي 1 بارمي 4 وغادير 3 فوا 4 سي 12 سور 21. قسمتها لي على 3 تعطيك 4 على 7 ها هو. اش كتعني دابا 4 سور 7 هي لا بروبابيليتي pour que l'événement هذا x est égal à 1 soit réalisé. باش يتحقق لي هادشي هذا x est égal à 1 راه غتكون عندي الاحتمال ديالها هي 4 على 7. بقات لينا اخر حاله اللي هي 2 بول بلونش. غتهز 2 بول مناش من لي بلونش. شحال لي بلونش؟ كاينين 3 سي 2 بارمي 3 وريتكم هي 3 سور 21 اللي هي 1 على شحال؟ 1 على 7. مزيان. دونك انا حسبت اليوم لا بروبابيليتي داكشي اللي باغيين. هذه كيسيون 1 كيطلبوا منا لي فالور دو اكس افيك لا جوستيفيكاسيون بحال هكذا. وهنا كيطلبوا مني نحسب لا بروبابيليتي ديال شاك ايفينمون اللي عندي هنايا. مزيان. دابا بغيت نتاكد من هذه المساله الشيء واش صحيح. هادشي امتى كنتاكدوا منه؟ غير الا كنتي خدام في لا فاريابل الياتوار. حاولوا تركزوا معايا. الا جمعنا هادشي اللي عطاني 100% يعني عطاني واحد صافي راه داكشي جوست. يعني بحال كنديروا التقنيه هذه كنحسبوا الا خرجينا واحد راه داكشي اللي بغينا هو هذاك. ما خرجش واحد راه عندك خطا. حاول تشوف فين خطأتي. داكا 2 sur 7 plus 4 sur 7 هي 6 sur 7. 6 sur 7 plus 1 sur 7 هي 7 sur 7 اللي هي 1. شي مزيان. يعني شدينا هنا كوم فيريفيكاسيون غنكتب هنايا كوم فيريفيكاسيون. شدينا بي دو اكس est égal à 0 غنزيدو على بي دو اكس est égal à 1 نزيدو على بي دو اكس est égal à 2 est égal à 1. دابا تقول لي علاش درتي هذه؟ فاش غنحتاجوها؟ عندها حتى هي المساله ديالها. تصور دابا عطاونا في الامتحان عطاونا x est égal à 0 مثلا خرجناها سهله. x est égal à 1 خرجناها. هنا راه ما كاينش لوردر حيت خدامين بالكومبينيزون ما كاينش لوردر في التمرين كامل نهائيا. نجيو هنايا حسبنا لي وحسبنا لي. وهذه مثلا جاتنا صعيبه. مثلا عطاونا شي مثلا شي ايفينمون وبان لي صعيب يعني سي ديفيسيل انني نخرجو. ما لقيتش كاين فيه حالات بزاف كيفاش ندير ليه. دونك انت كتحسب هذا وهذا صافي. هذا بلا ما تحسبو الا جمعتي هادشي راه ديجا خصو يكون عندك ايكال 1. دونك واحد كتنقص منه هادشي باش يعطيك داك البروبابيليتي اللي بغيتي. يعني الا بغيتي بي دو اكس est égal à 2 هي 1 ناقص بي دو اكس est égal à 0 ناقص بي دو اكس est égal à 1. صافي وانت حسبتيه. يعني ماشي بالضروره تحسبهم بثلاثه. تحسب غير جوج والاخر تحسبو ولا تحسب ثلاثه والاخر الرابع عاوتاني تحسبو وغادا هكا اي انسي دو سويت. داكا. دونك دابا عقلوا على لا كيسيون نيميرو 1 شنو بقينا عارفين كنا معقلو. وعقلوا على لا كيسيون نيميرو 2. دابا غنمشي لا كيسيون نيميرو 3. شنو غادي يطلبوا منا؟ غادي نحاول نمسح السبوره باش
يمكن ليا ندير لا كيسيون نيميرو 3. دونك باسون ماتنون à la question numéro 3. هما اللي حسبنا قبيله. حسبنا بي دو اكس ايكال 0 عطاتنا 2 sur 7، بي دو اكس ايكال 1 4 sur 7، بي دو اكس ايكال 2 1 sur 7. جمعنا له عطاتني واحد، دونك داكشي مزيان. يمكن ملي تحسبوا تلقاهم واحد تجمعهم تلقى لا سوم ديالهم ايكال 1، يمكن لك تخرج مرتاح من الامتحان الوطني. نجيو هنا غيطلبوا منك ديتيرميني لا لوا دو بروبابيليتي دو لا فاريابل الياتوار اكس، يعني حدد قانون احتمال المتغير عشوائي اكس. اش كنقصدوا بهذا القانون؟ ماشي يعني قانون غادي تكتب شي جمل ولا شي ديفينيسيون، لا، قانون عباره عن واحد الجدول تكتب فيه هاد المعطيات اللي خرجتي دابا. الشيء اللي قلنا دابا ها هو، حاولوا تركزوا معايا. هنا غنديرو اكس اي وهنا غادي نديرو بي دو اكس اي. شحال من فالور لقينا؟ لقينا 3 فالور. لقينا لا فالور 0 اي 1 اي 2، يعني لي اكس لقينا 0، لقينا 1، لقينا لا فالور 2. شحال البروبابيليتي ديال هاد الزيرو؟ لقينا هي 2 sur 7، ها هي، وديال 1 4 sur 7، وديال 2 لقينا 1 sur 7. ولا جمعتيهم عطاتنا 100% اللي هي واحد. مزيان. هذا كيتسمى لا لوا دو بروبابيليتي، جدول كتكتب فيها المعطيات، يعني ما خاصكش تخطا في هادشي، يعني كلشي على السؤال الاول. خطأتي في السؤال الاول كيمشي كلشي. نجيو هنايا كيسيون نيميرو 4. غادي يطلبوا منك هنايا، غايقول لك calculer l'espérance, ركزوا معايا مزيان، l'espérance mathématique. غايقول لك احسب الامل الرياضي. ركزوا معايا مزيان، calculer l'espérance mathématique. l'espérance mathématique، ركزوا معايا مزيان، يعني هناك امل ان يتحقق لي في الحدث. داكوغ، كنشوفوا شحال مثلا تقريبا البورسونتاج ديالو. المهم حنا ما كيهمناش دابا، كنشوفوا لا كيسيون كيفاش كتخرج. نجيو هنايا l'espérance mathématique، كاينه قاعده خصك تحفظها هي على الشكل التالي، هي E de x est égal la somme، ركزوا معايا مزيان، ديال xi fois p de xi. هذه القاعده اللي خاصك تحفظها. هاي l'espérance mathématique la somme، يعني مجموع ديال xi fois p de xi. واخا تبان لك القاعده راه مرونه راه ساهله. نجيو هنا غتكون على الشكل التالي، ها هي، غنشدو هاد العدد هذا اللي كاين هنا، غادي نديرو الجداء في هذا ونزيدو عليه، هاد العدد نضرب في هذا ونزيدو عليه، هذا نضرب في هذا. شحال بساطة، 0 فوا 2 sur 7، ها هو هذا في هذا، زائد هذا في هذا، 1 في 4 على 7، زائد هذا في هذا اللي هي 2 فوا 1 sur 7. صافي نحسبو هادشي. 0 في هذا 0 مشى شحال، هنا بقات ليا 4 sur 7، ها هي، بلس هنايا 2 فوا 1 sur 7 هي 2 sur 7. صافي غنحسبو. هنا المقام ديجا موحد، يعني ان دينوميناتور كومان. 4 بلس 2 سي 6، هي 6 sur 7. صافي حنا خرجنا ليسبيرونس ماتيماتيك. مزيان. دونك هذه الطريقة، هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا. حنا حسبنا الامل الرياضي اللي هو ليسبيرونس ماتيماتيك. حفظ هاد القاعدة هادي، ولكن ما تخطاش فاش قبل. كلشي على لي فالور دو اكس. خطأتي في لي فالور دو اكس، يعني لا فاريا الياتوار، غتلقى ان بروبليم. نجيو هنا، يعني تمرين غيمشي لك هاد الجزء هذا 5. لا كيسيون نيميرو 5 شنو غادي يطلبوا مني؟ غادي يقول لك كالكولي لا فاريانس، يعني احسب المغايرة. شنو هي المغايرة هذه؟ حتى هي كاينه قاعدة ديالها، كاينين تقريبا شي 2 ديال القواعد ولا 3. حنا ما كيهمناش، عندي واحد القاعدة سامبل، ها هي عقلوا عليها عافاكم. في دو اكس هي نفسها، غير كاين واحد الصيغة منشورة وصيغة معملة. صافي غنمشي واحد الصيغة، ها هي لا فاريانس اللي هي لا سوم ديال اكس اي موان او دو اكس لو تو كاري فوا بي دو اكس اي. واخا تبان لك هكا ما تخلع ما والو، تجيب القاعدة خاصك تحفظها وتخدم بها. كلشي شي عنده براهين، وحنا دابا ما عندناش مشكل.
خصنا غير نعرفو نخرجو ليكزامان. نجيو هنايا شكاش عندنا الهضرة ما صعيبش. نلقى لي تشد هاد لا فالور وغتنقص منها هذا اللي هو ليسبيرونس ماتيماتيك وغترفع كلشي أس 2 عاد فوا البروبابيليتي دو إي إيكال زيرو غير زائد هاد العدد غنقص منو ليسبيرونس ونرفع كلشي أس 2 مضروب في هاد الاحتمال ديالو زائد غنشد هاد العدد نقص منو ليسبيرونس ونرفع كلشي أس 2 في الاحتمال ديالو صافي وانت خرجتي لا فاريونس. حنا نديرو هنايا في دو إي سيت إيكال اللي هي قلنا زيرو ها هي غنقص منها 6 sur 7 لو تو كاري فوا probabilité ديالها اللي هي 2 sur 7 ها هنا بلوس شدو عاوتاني لو 1 غنقصو منو 6 sur 7 وغنرفع كلشي كاري فوا البروبابيلتي ديالو اللي هي 4 sur 7 عاوتاني بلوس غنشد هاد لا فالور اللي هي 2 غنقص منها ليسبيرونس غترفع كلشي كاري فوا البروبابيلتي ديالها اللي هي 1 sur 7 صافي. وديك الساعة دونك ملي حسبنا هادشي كامل لقينا هي 20 على 49. حاولوا تحسبوا عفاكم عندكم في كالكولاتريس. المهم ملي حسبنا لقينا شحال 20 sur 49 مزيان. هادي هي لا فاريونس. السؤال اللي من ورا هذا غادي يطلب منك حاولوا تركزوا معايا غادي يطلبوا منا في الامتحان 6 غايقول لك اخر سؤال اللي هو كالكولي يعني اخر سؤال في هاد لابارتي هادي اللي هي لا فاريابل الياتوار كالكولي ليكار تيب داكا اللي هي بالعربيه الانحراف الطرازي. كاين حتى هو عنده قاعده ديالو شنو هي بتي سيغما اكس est égal هي la racine carrée de la variance de v de x. يعني ما خاصكش تخطأ في v de x باش دير لها la racine carrée شي حاجة بسيطة داكا. دونك هنا عطاتك شحال racine carrée de 20 sur 49 اللي هي racine carrée de 20 racine carrée de 49 c'est 7 وهذه بطبيعة الحال راه هي 2 racine carrée de 5 sur 7 هذه اللي كتسمى ليا ليكار تيب. بون شحال من سؤال فاش وصلنا 6 ديال الاسئله الفقره ديال لا فاريابل الياتوار. نحاول نذكرهم غندير التفكير ديالهم باش تعقلوا. كيعطيونا اول حاجه ليون وكتحسب انت الكار ديال اوميغا كيقول لك ديتيرميني لي فالور دو اكس ولا فالور دو اكس هي الفاريابل الياتوار مزيان. ملي كتلقى لي فالور دو اكس كيقول لك لا جوستيفيكاسيون ديالو كتعطي لا جوستيفيكاسيون وريت كيفاش من وراها كيقول لك حسب لي بي دو اكس ايكال 0 بي دو اكس ايكال 1 بي دو اكس كتحسبهم ديجا وريتك عاوتاني. من بعد كيقول لك لا لوا دو بروبابيليتي من بعد ليسبيرونس ماتيماتيك القاعده من بعد لا فاريونس من بعد لي كار تيب. دونك 6 ديال الاسئله في هاد الفقره هادي. دابا ان شاء الله ملي سالينا هاد الفقره نتمنى تكونوا فهمتوا وبطبيعه الحال كاين شي سؤال راكم صيفطوا ليا في الواتساب ولا في لي كومونتير تما في لاشين وغادي ان شاء الله غادي ننتقلوا الفيديو اخر ان شاء الله في الحصه الجايه اللي غادي نهضر فيه على لاربر دو بروبابيليتي يعني شجره الاحتمالات. يلا السلام عليكم.